دونك غنديرو الكور ديال لي ستركتور الجبريك. لي ستركتور شكون هي كيقرا بالعربيه الماط؟ حتى انا واحد. شكون؟ رضا انت ياك؟ انا علي. علي اوكي. دونك الحاجه الوحيده اللي نطلب منك يا علي هي تجب ت... واش تقدر حيت المشكله ما عنديش الدفتر ديال خويا اللي مكتوب بالعربيه دونك ما نعرفش نترجم لك كل شيء. واش صاد هي واش صاد ديرونج ولا نمشي نقلب عادي عليه؟ عادي. ماشي مشكل. واخ. ماشي مشكل. دونك غنبداو باول حاجه في لي ستركتور، اهم حاجه كاع في هادشي كله هي اللي غنبنيو عليها كلشي، هي لي لوا دو كومبوزيسيون انترن. دونك اولا كبيره لي لوا دو كومبوزيسيون انترن. دونك اولا كبيره، دونك ديما في لي كور دو مات اول حاجه هي لا ديفينيسيون. دونك اولا صغيره لي ديفينيسيون. دونك غنشوفو اون فيت دابا غنشوفو لا مانيير ابستريت دو ديفينير سا شنو معناتها اون نوت كومبوزيسيون انترن، من بعد نوريكم اون براتيك كيفاش كنخدموها. دونك اولا دونك سوا او ان انصامبل non vide. On appelle loi de composition interne. غير الا شي واحد ما فهمش شي حاجه يوقفني يقول لي ما فهمتش صافي. On appelle loi de composition interne une application F qui va de E croix E et كلشي كيعرف شنو E croix E ياك. Donc une application qui associe un élément de E croix E à un élément de E. Donc c'est juste une fonction à deux variables اللي بغيتو تعيطولها بحال هكا. اوكي كلشي متفق. نعطيكم واحد ليكزامبل. قبل ما نعطيكم واحد ليكزامبل انا نهضر لكم على كيفاش نكتبوا لي الكومبوزيسيون انترن في الدرس كامل. دونك نوتاسيون. الا كانت عندنا اون لوا دو كومبوزيسيون انترن اف ما غنكتبوهاش اف، غنكتبوها بحال شي عمليه بين جوج ديال بين ا و بي. بحال دابا نكتبوها ايطوال دونك غتكون شي حاجه بحال هكا. غنكتبوها بلوتو بحال هكا. هاد ايطوال هادشي من او كروا او ل او. دونك ا بي غتاسوسيه ل ا ايطوال بي. معناتها بحال دابا بلوس c'est une loi de composition interne sur بحال دابا R. Ça veut dire que un réel plus un réel qui prend un réel. Ça veut كلشي مفهوم؟ Ok. دونك دي فوا غنكتبو دوك لي لوا د كومبوزيسيون انترن غنكتبوهم شي مرات ايطوال، شي مرات بحال هكا، شي مرات بحال هكا. كاين اللي كيكتبوهم بحال هكا. المهم كل واحد كي كيدير لهم. دونك فاش كنكتبو هكا كنقولو l'ensemble E muni de la loi étoile, la loi de composition interne étoile. Ok, donc exemple, attaquons à l'exemple d'une composition interne, ok? Donc exemple. Il a كنت كنزرب ولا شي حاجه قولوها لي صافي. Donc exemple. نعطيكم هاد العمليه جديده اللي définie. Donc on considère la loi de composition interne étoile définie par pour tout x y
appartenant à R carré, x étoile y égale x plus 2y moins 3. Donc, dit une loi de composition interne R. مثال عملية جديدة x étoile y كتعطيك x plus 2y moins 3. بحال دابا 1 étoile 2 كتعطيك 1 plus 2 fois 2 moins 3. Donc كتعطيك 1 plus 4 moins 3 donc 2. نسولو شي واحد فيكم رضا بحال دابا قول لي شحال كتكون 2 étoile 1 شحال كتعطيك 2 étoile 1 Il y a 2 plus 2 moins 3. دونك فينالمون حتى هي واحد 2 plus 2 moins كيفاش هي واحد. دونك كيما كتلاحظوا فاش كنقلبوا بين اكس و واي ماشي ديما نفس الحاجه. دابا نشوفوا هاد لا بروبريتي شنو كنعيطوا لها. الوغ نشوف شنو مكتوب في هاد الدفتر. دونك دابا غنشوفوا غير ريغوروزمون الا قال لكم تبين شنو هي واش دابا شي مرات كاين بزاف الاسئله في لي ستركتور تيعطيك اون لوا بحال هكا كيعطيك الديفينيسيون تاعو تيقول لك مونطري كو سي اون لوا دو كومبوزيسيون انترن. دونك انت شنو غدير دونك remarque étoile est une loi de composition interne. Donc من دابا الفوق ما نبقاش نكتب loi de composition interne نكتب LCI صافي. Donc étoile est une LCI si et seulement si pour tout x et y appartenant à E carré. Donc l'ensemble اللي خدامين فيه هو E. X étoile y existe. X étoile y unique. خصني واش كنكتب انا عاود. و X étoile y appartenant à E. انا نفسر كل حاجه شنو هي بالضبط شنو معناتها. هذه هي اهم حاجه هاد اكس ايكتوال يغري ابارتونون سو دير كو كدير العمليه بين جوج الحوايج تيكونوا في واحد لونسومبل كيبقاو في ديك لونسومبل ما كيتبدلش لونسومبل ديالو. هاد الجوج اون جينيرال تيكونوا باينين. اكس ايتوال ايغريك اونيك غير كتقولوها وصافي حيت بون حيت لا ديفينيسيون دون ابليكاسيون هي ليماج دون ابليكاسيون كتكون اونيك كيما شفنا من قبل. L'application, c'est une loi de composition interne, c'est une application, elle a une image unique. Donc en général, بحال هكا كتبغي تبين هاد ان étoile une loi de composition interne, نقول نيشان يمكن لك تقول ديريكتومون x étoile pour tout x y appartenant au carré, x étoile y égale وتكتب définition ديالها تكتب donc x étoile y est unique. ومن بعد غتبين ان x étoile y appartenant OK. و x étoile y existe هادي ما كنهضروش عليها بزاف يمكن لكم تقولوا exist اشاك فوا تقولوا exist مي نعطيكم مثال ديال x étoile y في مثال فين x étoile y n'existe pas. عادي شنو تنبان نعطيكم هذا المثال حيت راه جي بريفي نديرو من بعد. دونك كنعطيكم غير ان بتيت اكزامبل وتحاولوا تصوبوا وتقولوا لي كي نديرو. دونك اكزامبل soit étoile, là, voilà, c'est soit étoile une loi de composition interne, là, c'est-à-dire ce qu'on se dit une loi de composition interne, donc soit étoile une loi définie par une loi sur 0 plus l'infini ou le R plus, voilà, R plus, définie par pour tout A et B appartenant à R plus carré, A étoile B
égale a carré plus b carré moins ab. Donc بغيتكم تبينوا لي ان هذه c'est une loi de composition interne. Donc en gros خصكم تبينوا هاد ثلاثه لي بوين. انا نعطيكم شويه د الوقت ومن بعد تقولوا لي واش عرفتوا تبينوها ولا ما عرفتوش. اوكي كنحس بكم شويه عيانين حتى واحد ما كيهضر. لا. وي بأن هذيك زعما أ كاري بلس كاري موان أب أبارتونون إغ بلس ايوا هي اللي خصنا زعما نمونطريو. وداكشي الاخر خصك غير تقولو وصافي. أستاذ وي أن بأن أ بلس أ موان بي دو تو كاري l'appartenant إغ بلس كيفاش a moins b le tout au carré appartient à r plus ايوا بلس أب plus ab ok ou puisque AB appartenant à plus ou B appartenant à plus, donc هذيك كاملة appartient à plus. ok Donc loi de composition وهادي كتساوي هادي. دونك الا بغينا نغيديجيوها d'une manière propre شنو نقولو on a pour tout x et y appartenant à r carré, x étoile y existe et est unique. Et x étoile y égale à x carré plus y carré moins ab égale x moins y le tout au carré plus ab. نديرو بحال هكا دي بوزيتيف ودي بوزيتيف دونك هادي appartient à R+, ou donc étoile est une loi de composition interne. صافي كلشي فاهم؟ اوكي انا نعطيكم واحد التمرين هذا تتصوبوا نتوما وتوريوه لي من بعد. دونك عاود اكزرسيس. Donc on définit donc pour tout x x et y appartenant à R moins 1 tiers au carré, on pose x étoile y égale x plus y moins 3
XY montrer que étoile est une LCI, donc loi de composition interne, sur R moins 1 tiers. Donc R privé de 1 tiers. هذا تنبعدو صوبوا بوحدكم ومن بعد توريوني شنو درتيو في الجروب واتساب اللي درنا. اوكي. Donc attaquons des exemples de composition interne, bzaf les exemples. Exemple de loi de composition interne. غير باش تكونوا plus familier مع les lois de composition interne. حيت en fait داك l'ensemble اللي يكون اللي فيه لا لوا ديالنا ماشي لا بدا يكون اعداد، راه يمكن له يكون شي حوايج واحد اخرين. مي نعطيكم بحال دابا l'addition. Donc premièrement l'addition et la multiplication. Faites les ensembles كاملين des lois de composition interne. N, R, Q, C, Z. عاود مثال واحد آخر. La multiplication est une LCI في R+, ولكن ماشي في R مو. كلشي متفق؟ Le produit scalaire est une loi de composition interne dans l'ensemble des vecteurs. مفهوم؟ عاود مثال واحد اخر هذا مهم بزاف. كيفاش؟ ممكن تعاود ديك جوج. هذا le produit est une loi de composition interne sur R+, mais pas sur R-. Ça veut dire que الا ضربتي جوج ديال الاعداد الموجبه كتكون موجبه، ولكن ضربتي جوج الاعداد السالبه كتكون موجبه ماشي سالبه. دونك ماشي composition loi de composition interne. OK. Le produit scalaire, l'ensemble des vecteurs, c'est une loi de composition interne. L'intersection, donc il a dit E un ensemble, l'intersection est une loi de composition interne, fait P de E. C'est bon? كلكم عارفين شنو P de E ياك؟ OK. Donc à nous c'est des petits exemples de loi de composition interne. La composition entre fonctions dans l'ensemble des fonctions, c'est une loi de composition interne. La composée de deux fonctions, c'est une fonction. وعاود كاين بزاف واحد اخرين، انا عندي بزاف دي زيكزامبل دونك ما نكتبهمش كاملين. درتيو لي ماتريس؟ واخا حتى من بعد نديروهم. ما درتيهمش؟ كلشي كاين اللي ما دارش لي ماتريس؟ اوكي كلشي دارو. دونك من بعد ندير لكم شويه لي ماتريس. دابا غنشوفوا شنو اون بارتي ستابل. دابا شحال صغيره درنا ثانيا صغيره ثالثا صغيره ثالثا غنشوفوا شنو اون بارتي ستابل. Donc je vous le mets ça, donc définition des parties stables. Alors donc poser au dessus les خدامين B, donc soit E un ensemble muni d'une LCI. Donc loi de composition interne. غنسميوها étoile. Donc on a S une partie de E, donc soit S une partie de E, S inclus dans E,
on dit que S est stable par étoile si et seulement si, pour tout x et y appartenant à S carré, x étoile y appartient à S. Ça veut juste dire en fait étoile, loi de composition interne de S. Ça va, كلشي فاهم? Oui. Oui. Ok. Ouais. Euh, donc, juste question de vocabulaire, enfin je dis la rédaction. Donc, soit تقولوا S étoile est une partie stable de E, ou là, نقولكم تقولوا S étoile est une partie stable de E étoile, ou là, S est une partie stable de E pour la loi étoile. C'est bon? Donc, فاش يقول لكم بينوا أن S une partie stable، خصكم تكونوا rigoureux، ça veut dire que خصكم تحطوا كل حاجة لي بوين كلهم نيسيسير باش تبينوا هاد اللعيبة يكونوا باينين قدام الكوريكتور باش ما يقدش ينقص لكم حتى نقطة. دونك إلا بغيتو تبينوا أن S une partie stable de E، خصكم في الورقة ديالكم يكونوا باينين ثلاثة لي بوين اسونسييل. دونك هادي équivalente à S inclus dans E، donc خصكم تبينوا تقولوا clairement أن S inclus dans E aussi c'est pas évident تبينوها. S non vide, donc différent de l'ensemble vide. Ou enfin la propriété essentielle, il y a pour tout x et y appartenant à S carré, x étoile y appartient à S. دونك هادي مهمه بزاف حيت هادي هي اللي غتخدموا باش تبينوا اشاك فوا يقول لك بين ان اس ستابل باغ ايتوال دون او، ça veut dire que خصكم تبينوا هاد لي 3 بوين ديما. اوكي دونك نعطيكم quelques exemples. غنصوبو غير واحد والاخرين نخليكم نتوما تصوبوهم في الدار. دونك exercice. Donc, montrer que les parties suivantes sont des parties stables de C muni du produit usuel. Donc, الضرب ديال الأعداد العقدية les nombres complexes. Donc voilà, donc l'ensemble U ديال les nombres complexes de module 1. عطاكم واحد 3 les ensembles. هذا c'est l'ensemble des racines énièmes de l'unité. عارفين كلكم شنو هي racine énième de l'unité ولا de 1 avec n appartenant à l'ensemble des entiers naturels non nuls. نزيد واحد آخر c'est W, donc ensemble W, A plus BJ, avec A et B appartenant à l'ensemble des entiers relatifs, donc Z carré,
Juste un rappel, donc je pense déjà عارفين شكون هو G. G هو moins 1 demi plus racine de 3 sur 2i. هذا je pense déjà شتيو. Donc غنديرو الأولى donc غنديرو A. دونك حاولوا تصوبوا وإلا عرفتيو تصوبوا قولوها لي، ومن بعد نديرو حتى البي تا هو باش نشوفو شنو باين لكم. دونك غير باش ما تنساوش ها هما لي 3 بوين اسونسيال اللي خصكم تبينو. الوغ واش ساليتيو؟ واش ساليتي ولا مازال؟ كان بغيت انا غير لا ما بغيتهمش كاملين، بغيت غير هادي. نقول لك شنو درت؟ وي وي درت بان داك يو ديفيرونس لونسومبل فيد انكلو في داك سي. اوكي دونك هادو لي بروميير هادو ديما تيكونوا ساهلين. ايوا وخديت واحد او بي ابارتيان لداك ايوا وعندنا داك الموديول ديالهم انتيغال 1 يعني ا انتيغال ليكسبونسيال اي تيتا بي انتيغال ليكسبونسيال اي تيتا بريم. اوكي ساين نكتبوا هادشي بعدا بروبرمون باش ما ينقصوناش النقاط. دونك هادو هما لي بروميير بوين، ومن بعد شنو غنديرو؟ غنديرو سوا اي بي ابارتيان
هكذا دونك A et B appartenant à U carré. On a A et B, A égale 1 et module de B égale 1. Et وزيد يعني A est égal à l'exponentielle ديال I θ و B est égal à l'exponentielle ديال I θ ايوا حباس شكون هو تيتا وشكون هو تيتا بريم هادوك غير الارغيومون ديالهم زعما ايوا انت خصك تقول شكون هما خصك تزيد الكونتيفيكاتور مورا il existe تيتا و تيتا بريم سينو غينقص لك النقاط داك حيت انا اللعيبه كتجيني باليده ولكن راه البروف تيخصو غير ينقص لك النقاط دونك ما تخليوش ينقص النقاط il existe تيتا بريم tel que a égale exponentielle i θ et b égale ايوا ودرت A fois B est égal à l'exponentielle ديال I فاكتور دي θ بلس θ بريم يعني اذا الموديل ديالهم هو كيساوي واحد دونك راه ابارتيان داك اللي هو اوكي دونك يمكننا نديرو بحال هكا كاين ان موين بلو سامبل module de AB égale 1 donc AB appartient à croix B appartient à U en fait كاين واحد لو موين بلو فاسيل تاخد A و B ياك تضرب A في B ودير الموديل ديالهم ياك وعارفين لا بروبريتي كتقول فاش كدير البرودوي ديال دو نومبر الموديل دو برودوي هو لو برودوي دي موديل صح اذا كتساوي واحد اذا et toi c'est une loi de composition interne c'est bon وي يلا دابا بغيتكم ديروا واش بعدا كلشي فهم شنو درنا ولا لا Oui. اوكي دونك بغيتكم ديروا دابا لا بي ماشي عاد جيت راه قطعت لي لابيل ولا ما نعرف البروبليم السببيني ما كنتش حاضره في ليكزامبل الاول. هاد ياك وي اوكي راه غنعاود نفسر دونك كاين عندنا 3 بوين اسونسيال نفسروا نبينوا دونك او ديفيرون دو فيد غير نسيت ما نقول لكم الا بغيتو عاود ما نقصكمش نقاد هاد او ديفيرون دو فيد قولوا كار بحال دابا اي ابارتيان او باش ما تخليوش فين ينقص لك النقاط اي انكلو دون سي ديما عندك ما تقول اي او انكلو دون سي ومن بعد شنو درنا بغينا خدينا دو زيليمون ديال او ودرنا طبقنا عليهم العمليه ديال الضرب وبغينا نشوفوا واش راهم كيبقاو في او دونك شكون واش رضا ولا علي اللي قال لي هادشي شكون رضا دونك رضا قال لي نديرو بحال هكا نقولوا ا و بي عندهم الموديل ديالهم هو واحد حيت ليكزامبل ا هو الموديل زد ايكال واحد و بي الموديل ديالو واحد اذا يمكن نكتبوهم بحال هكا اكسبونونسيال اي تيتا و اكسبونسيال اي تيتا بريم ومن بعد ضربناهم وعطاتنا هادي ودرنا الموديل وعطاتنا واحد سي بون وانا قلت له هادشي مزيان ولكن كان يمكننا نديرو بسهوله كان يمكننا نشوفو الموديل ديال ا فوا بي راه هو الموديل دو ا فوا موديل دو بي وهادي كتساوي واحد في واحد دونك تساوي واحد دونك ا فوا بي ابارتيان او سي بون مفهوم وي ميرسي. اوكي دونك دابا بغينا نديرو لا كيسيون بي ليكزامبل بي بون ما نضيعوش بزاف د الوقت حيت راه الدرس طويل بزاف اوكي دونك لو بروميير بوين شنو هو دونك شكون اللي يجاوبني اول دونك هذا ليكزامبل بي
شنو هو اول بوان تخصنا نبينو؟ انا différent. دونك euh, on a n entier naturel وبغينا نبينو ان v différent du vide. علاش v différent du vide؟ حتى واحد ما يقدر يجاوبني؟ لحقاش واحد إيكال أن. دابا 1 appartient à v tout simplement. واحد أكبر. Ok, deuxième point, V inclus dans C, donc à باينة. شكون اللي يقول لي كنديرو التخوازيام بوان؟ دونك ديما غنبداو نفس الحاجة، ديما سوا A et B appartenant à V. يقدر شي واحد يقول لي غير كيفاش نبداو بعدا شنو نكتبو؟ الا عقلت كما درنا في الكوفر الكومبلكس بان الضرب ديال جوج لاغاسين انيام حتى هو غاسين انيام. ايوا ولكن خصنا نبينو. دونك الا كان A و B غاسين انيام شنو هو لا فورم علاش كيتكتبوا؟ كنسمع يمكن فدوى كنتي كتحاول تهضر ما سمعت والو. أن إيكال أن. كيفاش؟ قلتي A puissance n égale à 1 ياك؟ Ok. Et B, donc on a A puissance n égale à 1 et B puissance n égale à 1. Et voilà. Donc شنو باغيين نبينو دابا؟ نديرو ا بويسونس ان بي بويسونس ان ايكال 1. Donc A puissance n fois B puissance n هي A fois B puissance n ياك؟ égale à 1. Donc A fois B appartient à V وحنا سالينا. صافي مفهوم؟ دونك ليكزومبل سي نخليكم نتوما تصوبوه حتى من بعد. Ok, donc à nous les exemples des parties stables. D'abord, on voit les propriétés des lois de composition en termes. Donc petit 4. Propriétés des LCI. دونك جوج الحوايج مهمين بزاف هما لاسوسياتيفيتي ولا كوميتاتيفيتي. واش كلشي كيشوف الطابلو مزيان ياك؟ وي سمعت غير وي وحده. وي وي زعما لا تتكوين كيفاش؟ تتكوين ايوا المهم الا سبقاتك شي حاجه قولها لي نعاود نرجع عليها. اوكي نغلط شويه الستيلو. اوكي alors définition. Donc كالعادة on définit باش خدامين donc soit un ensemble muni d'une loi de composition interne, donc muni d'une LCI étoile. Donc quand je vois il y a une loi de composition interne, associative. Donc on dit que étoile est associative si et seulement si pour tout x, y, z appartenant à E cube, x étoile y étoile z égale x étoile y étoile z.
هادشي كيعني ان الاقواس ما كيصلحوا لوالو، بحال الضرب اسوسياتيف، الجمع اسوسياتيف، حيت فين ما درتي الاقواس راه شونج غيان. اوكي. Deuxième point, on dit que étoile est commutative si et seulement si, pour tout x et y appartenant à E carré, x étoile y égale y étoile x. معناتها كيتقالبوا بيناتهم بحال الضرب وبحال الجمع. encore une fois la multiplication, le produit commutatif, l'intersection commutatif. دونك غير بالنسبه لي لوا اسوسياتيف فاش هادي يمكن لك تكتبها غير بحال هكا وصافي، ما تحتاج لا اقواس لا والو. اوكي سي بون لي دو بوين كلير. وي. دونك نديرو شي امثله. دونك اكزومبل. Donc l'intersection, donc l'intersection, la somme, le produit, libretio, هادشي كله commutatif, les ensembles dialo, mais j'ai pas précisé. Par contre, il a خدينا la composition, كلشي عارفين la composition ياك n'est pas commutative. Elle n'est pas commutative dans l'ensemble des fonctions de E dans E. Ça veut dire que عامة en général f rangé est différent de g rang f ماشي ديما نفس الحاجة. Ok. وي. Ok, ensuite. Donc, un autre exemple, رجعنا للأول كاع. هاد la loi de composition interne اللي كنا شفنا, elle n'est pas commutative. 1 étoile 2 راه ماشي 2 étoile 1. دونك ديما فاش كتبغي تبين ان شي حاجه كوميتاتيف كتبين ان بور تو دو زيليمون يمكن لك تقلب بيناتهم في لا لوا. وإلا بغيت تبين ان نون كوميتاتيف il faut montrer qu'il existe deux éléments tels que هاد اللعيبه ما خداماش. نعطيكم عاود واحد المثال. دونك هذا exercice. Donc on considère la loi étoile. Définie sur 0 plus l'infini par tout AB appartenant à R plus étoile carré A étoile B égale exponentielle de ln de A fois ln de B. Montrer que étoile est associative et commutative. D'abord, قبل ما نديرو هاد المثال بغيت نسولكم rapidement علاش étoile c'est une loi de composition interne. شفتكم كلكم حشمانين. لحقاش ليكسبونونسيال ديال اي عدد راه كيكون ابارتيان ا غير
Voilà, l'exponentielle ديما strictement positive. Ok, donc بغيتكم دابا déjà le premier point هذا هذا علاش c'est évident. Vu comme ça, exponentielle de ln a fois ln t كتساوي exponentielle de ln t fois ln. Exactement, donc c'est évident. باقي غير هذا هو اللي ماشي évident. Donc بغيتكم تبينوا هذا. الو واش شي واحد عنده الجواب واش شي واحد بدا واش شي واحد قرب يسالي نحطو واحد السي ونحسبوهم ويجونا متساويين. ايوا ساين دابا بغيت نسمع شي بنت دابا سمعت هاد الدراري الو وحده من جوج ديال الايات ولا فدوى شنو تيخصنا نبينو دابا الا ما كنتيوش عارفين نقولوها بعدا نديرو بأن a étoile بين قوسين b étoile c ايوا égale exponentielle ln de t fois ln de c. الين دو شنو ln de a fois ln de c. الين دو ا فوا الين دو بي ايوا ومن تحت ln de étoile c. ايطوال سي ايوا زيد هذا باش نعاودو نديرو بأن exponentielle de l exponentielle عاوتاني ايوا exponentielle ln de a ln de c. اوكي بعد نشدو ياك ومن بعد شنو نكتب ln de c. ايوا زيد هذا باش نديرو a étoile ما بديش عاوتاني ممكناش نبسطو هادي شويه
عندنا شوف ln de exponentielle de ln de a ln de b يمكنلكش تبسطها شويه. لا إلين دوا إلين دبي. فوالا ln de a ln de b دونك هادي يمكنلك تكتبها tout simplement exponentielle ln de a ln de b ln de c. وهذا باش نديرو بأنه نخرجو إلين دوا. نخرجوا ln de a. اش نخرجوها زعما بحال نديروها صفر نديرو توا. غير دابا هنايا احبس هنايا وصافي، هنايا ما عندك ما تزيد دير. دابا a étoile b étoile c شنو كتعطيك؟ زعما إكسبونونسيال إلين دوا. لا أي لا إيطوال إلين دبي إلين دبي. ايوا هذا باش ندخلو أصلا بالنسبة دونك عاود exponentielle ln de a ln de exponentielle ln de b ln de c. وهادي عاود عارفين شنو كتعطي؟ كتعطي exponentielle ln de a ln de b ln de c وكما كنشوفو سي اكزاكتومون لا ميم شوز. هانتوما هادي كتساوي هادي. دونك فينال دونك غير دون هادشي مزيان، غير نتابعوا لي كونتيفيكاتور راه مهمين بزاف ويقد ينقصوا لكم نقاط عليهم. دونك ديما سوا a b c appartenant à r plus étoile cube صافي. اوكي d'abord donc c'est bon. Donc donner un exemple je pense c'est suffisant. ندوزو la suite. Donc نشوف بعدا قبل شنو درنا. Donc ok درنا petit a دابا petit b. Petit b élément neutre. نشوفو شنو un élément neutre. نكبرو هاد الستيلو حيت مكيبانش مزيان. élément neutre. Ok, donc définition qu'il a là, donc اي حاجه سنبداو بالديفينيسيون باش نعرفو شنو هي. Donc ديما فاش كنبداو نديفينيسيو une notion ديما on définit les ensembles وداكشي اللي خدامين به كلشي اللي خدامين به. Donc soit un ensemble muni d'une loi de composition interne. On a étoile. Soit E, un élément de E. Petit e, un élément de E. On dit que E est élément neutre dans E étoile si et seulement si pour tout x appartenant à E x étoile E égale E étoile x égale x. Ça veut dire que فاش كتكومبوزي بي فاش كتطبق عليه العمليه مع شي عدد واحد اخر ما كيدير حتى حاجه. وإلا كانت إيطوال كوميوتاتيف ما تحتاجوش تبينوا هادي، يمكن لكم تبينوا غير هادي بوحدها هي. دونك غنشوفوا قبل ما نشوفوا ليكزامبل نشوفوا لي رومارك بعدا. دونك عاود رومارك، هاد لا رومارك مهمه حيت اشاك فوا كنبين لكم كيفاش في الورقه تبينوا الحاجه، كيفاش يطلبوها منكم، كيفاش تكتبوها مقاده باش ما ينقصوا لكم حتى نقطه. دونك E est neutre dans
E étoile équivalent. Donc باش ما ينقصوا لك حتى حاجة. E appartient à E et pour tout x appartenant à E, x étoile E égale E étoile x égale x. دونك ديما خاصك تبين هاد جوج النقط باش ما يقدش كاع يهضر معاك المصحح، ما ينقص لك حتى نقطة. سي بون؟ Oui. اوكي ندوزو لا سويت. Donc je vois la propriété مهمة. Soit E un ensemble uni d'une loi de composition interne. دونك نعيطو لها عاود ايطوال ولا هاد المرة نعيطو لها تي. يلا. Si la loi T admet un élément neutre, alors il est unique. C'est-à-dire que ميمكنلهمش يكونوا جوج les éléments neutres مختلفين. Donc غنديرو لا بروف ديال هادشي. بعدا واش شي واحد عنده شي ايدي باش نديرو لا بروف ولا لا؟ تا واحد؟ اوكي بون سي با غاف. دونك اون جينيرال فاش قلنا بينو انا شي حاجه اونيك كنسوبوزيو انا كاينه جوج منا وكنبينو انهم تيكونوا متساويين. Donc, soit E et E', élément neutre, de E, T. Supposons un délo par l'absurde, donc supposons que E est différent de E'. Donc on sait que E est neutre dans ET. Donc E étoile E' égale E'. E' est neutre dans ET. دونك تا هو فاش فاش كنطبقوا عليه العمليه مع شي واحد اخر ما كيدير له والو. دونك او ايطوال او بريم ايكال او. واش مفهومه هاد اللعيبه؟ ايوا ما بالكمش ان راه حنا سالينا دابا. دونك او ايكال او بريم حيت هادي وهادي متساويين. ابسورد. وحنا بينا شنو بغينا نبينو. صافي مفهوم؟ اوكي. دونك غنشوفو دي زيكزامبل غير باش تكونوا بلو فاميلي مع هاد لا نوسيون. نتوما عطاوني دي زيكزامبل. عطاوني اكزامبل ديال شي اليمون نوتر في شي انسومبل دون لوا دو كومبوزيسيون انترن. واحد pour la multiplication dans quel ensemble? كيفاش؟ R يمكن لكم تقولوا R étoile
كيو زد اللي بغيتيو حتى السي. حتى السي تا هو زيدو. زيرو et l'élément neutre de la somme حتى هما فيهم كاملين. فيهم كاملين ار لا ار يطول مفيهش زيرو دونك ما نزيد ما نحطوش ار كيو زد كلشي. لاديسيون. Pour l'addition, oui, c'est vrai, باش ما ننساش. Donc l'addition. L'ensemble vide, c'est l'élément neutre pour l'union. l'union. Ou l'ensemble tout entier, c'est l'élément neutre pour l'intersection. Dans هادشي في P2E, dans P2E. Ok. Donc il y a بزاف les exemples, ما نديرهمش. كاين la matrice nulle pour l'ensemble des matrices ou la somme. كاين l'exemple شويه important. Donc il a donc ملي نكون لكم درتو les matrices donc كاين اللي نديرها. I3 حنا ما درناش لي ماتريس. ما درتوش les matrices ايوا صافي بلا ما نديرو هادشي. نو با زونك. ايوا صافي بلاش. تم بعد. نزيد غير اكزومبل واحد في لي فونكسيون. Donc 4. L'identité, il y a la fonction qui associe un élément à lui-même. Donc on a la id. Il y a f de x égale à x en fait. Et l'élément neutre. Dans les fonctions de E dans E munies de la composition. حيت اي فونكسيون فاش كتكومبوزي مع ايدونتيتي ما كتبدلش. نعطيكم واحد ليكزارسيس مي بون ويلا نديرو هاد ليكزارسيس il est pas très difficile. Exercice. Donc on considère la loi étoile définie sur R par pour tout x, y appartenant à R carré x étoile y égale xy moins 4x moins 4y plus 20. Montrer que étoile admet un élément neutre. Pour clarifier les choses, la proposition il existe E appartenant à R, tel que pour tout x appartenant à R, x étoile E égale E étoile x égale égale x. نديزومي شويه باش يبان كلشي. يلا حاولوا تبينوا لي هادي.
دابا عارفكم ما ساليتيش ولكن نطلب منكم غير كيفاش غنبدا شنو غندير في الاول. نفترضوا انه نضع اوكي نضع دونك اون بوز شنو. un élément neutre. Ok, donc on pose E tel que pour tout x appartenant à R. هادشي اللي بغيتي تقول ياك؟ Ouais. ايوا شنو تنظن يمكن نديرو من بعد؟ نعاودو هذاك الجوج هذيك اوكي نعاودو دونك هاد الجوج بهادشي واخا. دونك x étoile E غنعوضوها ب x fois E moins 4x moins 4E plus 20. هاد لا لوا راه كوميتاتيف دونك ما نحتاجو نكتبو حتى هادي دونك نكتبو غير x. ايوا نعملو ب E. غير دابا غنزيدو واحد اللعيبه ما تنساوش ان راه كتبنا هنا بوغ توت اكس ابارتونون ار دونك هاد بوغ توت اكس ابارتونون ار خصو يبقى ديما قدام E fois x moins 4 moins 4x plus 20 égale x ايوا Et après, je vais dire c'est qu'on est différent de 4. Ok, donc on suppose que x différent de 4. Donc pour tout x appartenant à R-4. Et vas-y donc. On va donc faire l'autre côté. Donc نديرو بحال المعادلة عادية على E كتعطيك 5x زائد ناقص 20 دونك E كتساوي 5x ناقص 20 على x ناقص 4 ايوا ناخدو ان élément de x tel que appartenant à R-4. لاحظوا هنايا هادي يمكننا نعملوها خصنا بإكس موان 4 هادي راه 5 في x ناقص 4 ديال 5 قال 5 واش سالينا دابا ولا لا سين كتبت انا 4 5 ماشي 4 قال واش سالينا دابا ولا لا لا مازال شنو تيخصنا ندير فيريفيكاسيون فيريفيكاسيون دونك انا البروف ديال الباك ديما كان تيقول لي فاش نديرو هاد الريزونمون ديما نكتبو ريسيبروكمون كان تيقولنا لي ما سطرش عليها نقصلو نقطه باش ما عمرنا ما نساو حتى انا ريسيبروكمون ونسطر عليها ونديرها بالفلوريسون حتى هو نزيد ايوا شنو تيخصنا نديرو نعاودو 5 ومشينا نتيك على Donc on a pour tout x appartenant à R, x étoile 4, étoile 5, égale 5 étoile x حيت la loi commutative, égale هنايا غير supposena أن كاين élément neutre وصبنا أن راه égal à 5 دابا كنحاولو نشوفو واش 5 بصح élément neutre دونك هنايا كنعوضو 5 فوا اكس ناقص وي تما دابا اكس ديفيرون دو 4 دونك ماشي في ار كامله اييه ولكن هنا دابا شنو هاد الريزونمون هاد الريزونمون اللي دار المات بالفرونسي من بعد كيعيطوا له اناليز سانتيز شنو معناتها كتسوبوزي ان كاين واحد كيفيريفي هادشي وكتشوف شنو سا امبليك كتشوف شنو كتعطيك واخا تكون دابا راه الا كانت فغي بوغ ار راه فغي بوغ ار موان 4 دونك كنشوفو شنو كتعطينا عطاتنا او ايكال 5 دونك صافي دونك لا بدا سامبليك او ايكال 5 من بعد نكملو ونشوفو واش خدامه ولا لا مفهوم دونك موان 4 فوا 5 لا موان 4 فوا اكس
moins 4 fois x moins 4 fois 5 plus 20. وهذه كتعطيك x هذه كتعطيك 0 وهذه كتعطيك x دونك كتعطيك x دونك بينا شنو بغينا نبين. صافي مفهوم؟ دونك ديما الاسئله بحال هكا راه بحال هكا مونطري كي اكزيست ان اليمون نوتر تاسكم ديروا هادشي كامل ولكن الا قال لكم بحال مونطري كو 5 اليمون نوتر كديروا غير هادي صافي وي اوكي ندوزو الاليمون سيميتريك نشوفوا شنو هو الاليمون سيميتريك. دابا المشكله ديال لي ستركتور هي فيها بزاف ديال الفوكابولير خصكم نحفظوا بزاف دونك الدراري كيقراو بالعربيه سمحوا لي غير شوفوا شي كتاب بالعربيه وحاولوا تشوفوا هاد الفوكابولير كامل باش تعرفوا حيت هذه هي المشكله اون فيت ديما المشكله في لي ستركتور سورتو في الباك تاسك تكون كتعرف شنو خصك تبين شنو درت انا عاود خصك تكون كتعرف شنو كتبين حيت اشاك فوا تيقول لك مونطري اليمون نوتر خصك تكون عارف شنو معناتها اليمون نوتر وشنو معناتها لود كومبوزيسيون انترن شنو معناتها هادي. دونك فين نرجعوا فين كنا الوغ نشوفو اليمون سيميتريك شنو هو. الوغ نشوفو شنو هو élément symétrique. Donc, c'est élément هادشي رقيق بزاف معرفتش واش كيبان لكم ولا لا نزومي واحد شويه باش يبان هادشي مزيان. Alors, c'est élément symétrique. Définition. Ok, donc كالعادة soit un ensemble muni d'une LCI étoile. Admettons un élément neutre E, هذه مهمة. اوكي دونك هذه مهمة دابا تعرفوا علاش. دونك un élément symétrique شنو هو دونك بعدا تيخصنا نديفينيسيو un élément x appartenant à E. On dit que x' est symétrique de x, ou alors un élément symétrique est un élément symétrique de x si et seulement si x étoile x' égale x' étoile x égale à E. هذه كتعني بحال l'inverse في الضرب ou l'opposé في الجمع في la somme. Et on dit que x est symétrisable si et seulement si x admet un élément neutre. Admet un élément symétrique. Un symétrique. Voilà. Ok. Donc, كاين واحد la propriété مهمة ولكن قبل juste quelques remarques.
الا كانت بعدا هي كانت ايطوال كوميوتاتيف كي دونك هادي سي ايفيدون تاخدو غير هادي ما تحتاجوش تبينوا هاد ليغاليتي هادي شكون اون كيسيون شكون هو لو سيميتريك د ليليمون نوتر كيفاش ما كنسمعكمش مزيان هو شكون اللي هو نفسه اوكي Oui, دونك نشوفو واحد لا بروبريتي غير قبل دونك كاين واحد السؤال كيتحط بزاف ملي تيقول لك montrer que c'est le que x est symétrique de x prime on dit montrer que تيقول لك montrer que x est symétrisable donc admet un symétrique هذه كتعني انك خصك تبين ان donc il existe x prime appartenant à E tel que x étoile x prime égale donc هذيك il existe خصك تزيدها من اللور سينو الا ما زدتيهاش راه يعطيك زيرو المصحح ولا يقد يعطيك نص النقطه خصكم تنتبهوا مع هاد لي بتي تروك في الباك راه لي زيكزاميناتور تيكونوا ريغورو وما كيبقاو ينقصوا في النقاط كاين اللي كيصوب الامتحان كامل وكيبقى ينسى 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 حتى اللي تيكون عوال يجيب 20 كيجيب 15 alors propriété je vois l'ensemble des propriétés donc أول propriété حتى هي مهمة donc عاود كالعادة soit E un ensemble muni d'une loi de composition interne étoile alors هاد les trois points مهمين بزاف donc associative admet un élément neutre et où ça fait en fait c'est qu'il y a deux points pas trois points associative admet un élément neutre alors si x admet un symétrique il est unique déjà درتي هادشي j'imagine ياك je pense هي دارت هادشي mais الاخرين je pense pas ok donc غنديرو la preuve donc preuve donc غناخدو un élément من E وغنبينو ان الا كان عنده symétrique راه unique donc soit x appartenant à E on suppose que x admet un symétrique x prime là deux éléments symétriques plutôt on بينو انهم égaux donc deux symétriques x prime et x seconde donc supposons عاود par l'absurde بحال اللي درنا قبل supposons que x prime différent de x seconde qu'est-ce que vous pensez qu'on peut faire شنو يمكن نديرو هنايا alors أولا on sait que x étoile x prime égale x prime étoile x égale E هادو هما لي دوني en fait à chaque fois كتكونوا مبلوكين فشي حاجة شي مرات كتكونوا نسيتيو شي دوني اللي هي كتكون لا كلي نتاع لا كيستيون donc on sait que x étoile x seconde égale x seconde étoile x égale E donc l'élément neutre
دابا غندير لكم واحد اللعيبه هي المهم سي ان بو باراشوتي كوم تكنيك زعما ما كتكونش باينه ولكن سي با تري غراف. المهم تكونوا شفتوها او موان مره واحده ما طلب حيت ما يطلب في الباك ما يطلبوا لكمش تعاودوا تبينوا هادشي. دونك اكس بريم ايكال اكس بريم ايطوال او ايكال اكس بريم étoile x étoile x secondes égale donc la loi elle est associative donc يمكننا نديرو بحال هكا وهذه كتساوي شنو اذا هادشي كله كيساوي شنو اكس سكوند. هو حنا سالينا ابسورد هادشي بدا يتبلوكا absurde. Deuxième propriété. هاد لا بروبريتي تا هي مهمة. سينا شي راه كيتبلوكا معرفتش علاش. Alors, propriété 2. Soit E un ensemble muni d'une loi de composition interne à out qu'il a Adam. Étoile, donc on a étoile. Associative et admettant un élément neutre. Alors, on a soit x et y appartenant à E. Si x admet un élément symétrique x', et y admet un élément symétrique y', alors بغيت نسولكم شنو هو l'élément symétrique ديال x y x étoile y شنو هو le symétrique ديالو étoile y prime. C'est un peu naturel comme réponse ولكن c'est pas vrai, c'est faux, c'est pas toujours vrai ولكن تقريبا عطيتي الجواب كيشبه لهذا بزاف. Y prime étoile X prime. Voilà, y prime étoile x prime. Donc il a قلت لك montrer que y prime étoile x prime est le symétrique de x étoile y. شنو غدير شنو غتكتب في الورقه؟ Donc il a بغينا نبينو ان élément symétrique ديالو شنو شفنا في لا ديفينيسيون. نرجع لا ديفينيسيون اي الا متبلوكاش هادشي اوكي نرجع لا ديفينيسيون ديال لو سيميتريك. ان سيميتريك هو الى كومبوزيتيه مع x prime اللي كان سيميتريك دو x c'est-à-dire qu'il a كومبوزيتيهم بجوج كيعطيو ليليمون نوتر. انا راني غلط راه x prime étoile x ماشي x étoile x prime. دونك الا بغيتي تبين ان x prime élément neutre د x غتشوف x étoile x prime و x prime étoile x تشوف واش ايكال على ليليمون نوتر. دونك غنديرو نفس الحاجه. دونك الا بغينا نبينو ان x y prime étoile x prime هو ليليمون نوتر ديال x étoile y شنو غنديرو؟ X étoile y étoile y prime étoile x prime. دونك غنشوفو x étoile y étoile y prime étoile x prime ايوا زيد. إيكال والثانية. دونك هادي ايكال كوا هادي بعدا نحسبوها. زعما نشوفو هادي إيكال x étoile y. هادي ايكال او. étoile دونك هادي x étoile x prime حيت هادي هي ليليمون نوتر هذيك كتساوي وهادي كتساوي او.
دونك مازلنا عاود نجربوا المقلوبه. دونك اكس بريم ايتوال ايكغيك بريم ايتوال ايكغيك ايتوال اكس. عاود شنو غنديرو؟ حتى هي نفس الحاجه. نفس الحاجه. اكس بريم ايتوال اكس كتعطيك او. دونك سي بيان لو سيميتريك. اوكي. دونك كاين اون بتيت نوتاسيون. ليليمون نوتر ديال شي حاجه كنديرو ديك الحاجه بريم. دونك كاين اللي قد يكتب لك بحال هادي اكس ايتوال ايكغيك كل بريم ايكال ايكغيك بريم ايتوال اكس بريم. ولكن فاش كتكون ايتوال كوميتاتيف هادي راه كتكون كتساوي اكس بريم ايتوال ايكغيك بريم. ولكن حنا في لو كا جينيرال ما عارفينش واش كوميتاتيف ولا لا. اوكي. سولكم ان بتي جوست كيلكو بتيت اكزومبل رابيد باش ندوزو لا سويت، حيت خصنا نساليو هاد الدرس دغيا باش ندوزو لشي اخر. الوغ نعطيكم هاد لونسومبل، هاد لونسومبل زد مي لا لوا بلس. الا خدينا ا ابارتيان ا زد، شكون لو سيميتريك دو ا هنايا؟ شكون هو ليليمون نوتر بعدا؟ شكون هو ليليمون نوتر هنايا؟ زيرو. شكون هو لو سيميتريك ديال ا اذا؟ موان ا، حيت ا بلس موان ا هي زيرو. واخا الا درت بحال هكا دونك 1 sur a. ولكن اتونسيون ما قلتلكمش a ايكال زيرو ولا لا. دونك الا كان a ايكال زيرو ما عندوش سيميتريك، حيت زيرو فوق اي حاجه ما عمرها يمكن تكون كتساوي واحد. اوكي دونك نمسحو هادشي ندوزو لا سويت. شتيو واش قريتيو شتيو شنو هي زد سور ان زد؟ كلشي l'arithmétique. انتوما ديجا درتو الاريثميتيك. اوكي. ما نديرش هادي نديرها حتى من بعد. مي بون سي با غاف الا حيت مازال ما درت معكم الاريثميتيك. دونك سي با تري غاف الا ما فهمتيوش هادي. لو سيميتريك دو الا خدينا x bar une classe de z sur nz. x bar une classe de z sur nz. Alors le symétrique de la classe il y a moins x bar. C'est bon? وي مش عارفين شنو الفرق بين هادي وهادي؟ هادي وهادي؟ هاد الموان شنو كيعني فاش كدير موان قدام شي حاجه؟ هو لو سيميتريك ديال هذا في هاد لونسومبل. هذا هو لا كلاس ديال لوبوزي ديالو. دونك لو سيميتريك ديالو بور لا لوا بلس. جو سي با واش فهمتيو الفرق ولا لا. سي ان بو ابستري، خصكم فريمون تفهموا شنو المعنى ديال هادشي. سي با غاف حتى من بعد تنديرو لاغيتميتيك ونفسرلكم اكزاكتومون شنو كيعني هادشي. نعطيكم واحد التمرين ولكن حتى ما عرفت واش نديرو دابا ولا لا. سي نشوف واش فاسيل ولا ماشي فاسيل ولا فوزابل. اوكي غنصوبو هاد التمرين حيت الي انتريسون. دونك اكزرسيس ديزولي نشوف شنو هادشي. الوغ نحيدو هادي هنايا. الوغ اكزرسيس غنعاودو نخدمو ديك لا لوا اللي كنا خدامين بها قبل. دونك اون كونسيدير la loi étoile définie dans R par, donc هذه هي اللي كنا ديجا خدمناها. donc pour tout x y appartenant à R carré x étoile y égale x, y, moins 4x, moins 4y, plus 20. Donc هادي هي اللي كنا درنا.
Donc, أولا, montrer que étoile admet un élément neutre, déjà درناها. Donc, هذه montrer درنا الزرقاء السي. Montrer que étoile admet un élément neutre. Neutre. هذه donc OK, déjà درناها. Deuxième question, il y a montrer que 2 admet un symétrique. ثالثا, déterminer l'ensemble des éléments symétrisables par étoile. آية هذيك اللي دارت لي ستركتور فين وصلتو في لي ستركتور؟ هنايا نيت مازال عاد دير لنا لي ماتريس. Ok. Des éléments symétrisables par étoile. Donc la 1 درناها, la بغيتكم تصوبوا la 2 ou la 3. Alors, شي واحد يقد يقول لي كيفاش نبداو السؤال الثاني؟ باغي نبينو ان 2 ادمي ان élément symétrique, كي نديرو له؟ On pose chez x prime le symétrique ديال 2. Donc on pose x' tel que x prime étoile 2 x' étoile 2 égale, donc c'est commutatif, donc ما نحتاجو نكتبو الاخرى, 5 égale 5 حيت هو l'élément neutre. Ok. Donc هنا x' appartient à شنو كنا قلنا l'ensemble هو R ياك صافي R. راه x' appartient à R. اوكي, وشنو نديرو من بعد؟ ونمشيو نعوضو ديك x prime étoile 2 تجينا هي 2 x prime moins 4 x prime plus 12 غتولي لنا هي moins 2 x prime plus 12 est égal à 5. شنو غتعطيك finalement x' égale شنو؟ 2 sur 7 2 sur 7. Ok. ودابا réciproquement غنسطر عليها وندير عليها الفلوريسون. يلا سير. شنو ندير؟ 2 sur 7 étoile. Donc 2 sur 7 étoile 2. Donc عارفين انه égal à 2 étoile 2 sur 7 حيت commutative égale donc 2 fois 2 sur 7 moins 4 fois 2 plus là je mets le plus moins
عاود 4 fois 2 sur 7 plus 20. ونشوفو نجمعو هادشي. Donc ça fait 4 moins 8 sur 7. راه 7 sur 2. راه يمكن غلطت في شي حاجة. 7 sur 2. 7 sur 2 اوكي. Ouais. راني غلطت. 7 sur 2. نقلبو هادشي كلو. دونك هادي كتعطيك 7 هادي كتعطيك 8 وهادي كتعطيك 14 وهادي كتزيد عليها 20 دونك ايغال 5 فينالمون سالينا فوالا. دابا السؤال الثالث سي با غاف ما بديتيوش مي قولوا لي كي غنديرولو شنو غنكتبو. دونك déterminer l'ensemble des éléments symétrisables par étoile. شنو غنديرو؟ غير البدايه وصافي ما كنقولكمش عطيوني لا سوليوشن كامله غير الاول. دونك اول حاجه سوا x appartenant à r وغنشوفو فوقاش سيميتريزابل. دونك شغنديرو با supposons que x est symétrisable. C'est-à-dire, il existe x' appartenant à R tel que x étoile x' égale 5. Donc, كي نديرو لهادي c'est باش ما نغلطش x étoile x' égale x' étoile x égale 5. Donc, في نظركم شنو نديرو من بعد؟ غنعاودو نديرو اناليز سانتيز اكزاكتومون بحال قبل. دونك اون سوبوزي هادي فيك سي كوموتاتيف ما نحتاجوش هادي بلاش ونعاودو نعوضو x x' moins 4x moins 4x' plus 20 égale 5. دونك باغي نشوفو حنا اون فيت دابا كنشوفو فوقاش il existe x'. دونك on a supposé qu'il existe x' وغنشوفو دونك x' égale à quoi ومن بعد نقولو وهاد ليكسبرسيون سيميتريك elle marche. دونك شنو غنديرو بحال اللي درنا قبل بالضبط نفاكتوريزيو ب x'. دونك x moins 4 moins 4x plus 20 égale 5. ومن بعد غنديرو عادي. دونك هنايا كنشوفو بان نقسمو على x moins 4. دونك باش ما يكونش عندنا مشاكل غنديرو بحال هكا غنزولو ان كار لا 4 كنخربق نعاود لا ساين لا ما نديروش بحال هكا. Donc on a supposé que x est symétrisable ou ça fait. Pour le moment on a supposé que x est symétrisable, on va voir ce que ça implique. Donc غنشوفو هنايا غنديرو x'. سير هادشي كيتبلوكا شويه صبروا علينا شويه. اوكي دونك x'. ساين نمسحو هادشي. Alors x' fois x moins 4 égale 4x moins 15. ياك moins 15 ولا moins 16 واش كنخرب moins 15. اوكي دونك هنايا عندنا واحد المشكله بغينا نقسمو على هذا. دونك شنو غنديرو ديسكوسيون دو كا. سي x égale 4 شنو غتعطيك هنايا 4 هنايا تعطيك 0 بعدا على الشمال égale 4 fois 4 moins 15 égale 1. Donc impossible. Donc x est différent de 4.
Donc d'abord x différent de 4 يكون نقسمو على x moins 4. Donc غتعطيك 4x moins 15 على x moins 4. صافي مزيان. وي Donc d'abord عاود réciproquement. Réciproquement. نديرو عليها الفلور يخ انا بديت كنضرب عليها كاع. نديرو على الفلوريسون بصح بغا يخدم. ها هي شنو وقع هنايا. فوالا نعاودو نهبطو فين كنا. فوالا réciproquement. هادشي اللي كيتبلوكا شويه. فوالا réciproquement ندير على هاد الفليو. réciproquement ناخدو دونك سوا x دونك قلنا x ما تيخصوش يكون ايكال ا 4 دونك سوا x appartenant à r moins 4 on ناخدو هذا ونجربوه. دونك 4x moins 15 sur x moins 4 étoile x وغنحسبو عادي ونشوفو واش خدام هادشي. Alors 4x moins 15 divisé par x moins 4 fois x moins 4x moins 4 fois 4x moins 15 sur x moins 4 plus 20. دابا لاحظوا معايا واحد اللعيبه. هادي وهادي يمكننا نجمعوهم باش نعملو بهادي. هاي هادي غتعطينا 4x moins 15 sur x moins 4 fois x moins 4 moins 4x plus 20. نحاول نضبط هادشي بدا. فوالا دونك كتعطيك 4x moins 15 moins 4x plus 20 كتعطيك 5. Donc finalement, l'ensemble des éléments symétrisables, au moins les réels différents de 4. C'est bon, كلشي مفهوم؟ وي إلا كان شي حاجة ما مفهوماش وقفوني قولولي أنا ما فهمتيوش. اوكي دونك ندوزو لا سويت. مبقناش بزاف الوقت دونك منعيكمش بزاف راه ديجا هادي 10 الليل تقريبا. Alors, نشوفو شنو هو ان élément régulier. donc عاود نكملو في les définitions. donc D نشوفو شنو هو un élément régulier. Alors, soit E, donc je pense à dès le dernier truc là نديرو ومن بعد غنديرو les je pense غنديرو les groupes. Je pense. Oui, je pense نديرو les groupes presque bientôt. Alors définition. نشوفو شنو هو un élément régulier. Donc soit E un ensemble, عاود كالعادة soit E un ensemble muni d'une LCI étoile. Soit A appartient à E, soit A appartenant à E. On dit que A est régulier dans E étoile si et seulement si pour tout x, y appartenant à E carré A étoile x égale à A étoile y implique x égale y et x étoile A égale y étoile A implique x égale y. voilà x égale y. هذيك يعني أن يمكننا نختزلو به من الشمال ومن اليمين.
بحال درنا اون فيت بحال هكا، بحال درنا بحال الاختزال ديال الضرب، ها هو. سي بون. وي. وإلا كانت ايطوال كوميتاتيف كنحتاجو غير من وحده من هاد الجوج، دونك هادي سي ايفيدون. Petite remarque, il a qu'un A inversible, alors A est régulier, علاش؟ Inversible, mais ça admet asymétrique, j'ai pas précisé ça. Symétrisable, ça veut dire admet asymétrique. Donc il a qu'un A symétrisable, A admet un A est régulier. علاش؟ Il a qu'un A étoile X égale A étoile Y. علاش X égale Y. ولا بعدا لا لوا اسوسياتيف حتى هي هادي نحتاجوها. دابا ياك A admet un symétrique A'. كلشي متفق. دونك شنو غنديرو؟ غنابليكيو ايطوال لهاد لي دو زيليمون لو سيميتريك ديال A tout simplement. A'. هذا élément neutre وهذا تا هو élément neutre, donc X égale Y. سي بون. وي. هذا علاش في الضرب يمكننا نختازلو، حيت في الضرب tout le monde est inversible ولكن زيرو n'admet pas d'inverse، دونك ميمكنناش نختازلو. ولكن هنايا كاين دي زونسون بلو كومبليكي لي ماشي غير زيرو لي نون ريغوليي، تيكونوا دوطخ اليمون لي ماشي ريغوليي، يمكن كاع ما يكون حتى واحد ريغوليي، سا ديبون. بتيت كيسيون، واش ليليمون نوتر ريغوليي؟ واش ليليمون نوتر ريغوليي؟ وي، حيت فاش هاد ليغاليتي هادي راه فاش كتعوض فيها بلينومون نوتر راه هي هادي بالضبط. Donc exemple, un petit exemple rapide. Tous les éléments sont réguliers, donc tous les éléments ديال هاد les ensembles sont réguliers. N est N plus, C plus, R plus, libre ratio. علاش؟ حيت اصلا tout le monde est inversible. وعاد زيد يمكن لك دير شحال ما بغيتي لي زونسومبل هنايا، ça va être la même chose. Tous les réels non nuls, donc il a donné la multiplication, c'est vrai pour tous les éléments non nuls. إلا حيت زيرو ما يمكنلكش تختزل به.